حنايا normalement نبريباري ولا كتب ربي ان شاء الله pour les Jeux Olympiques تاع طوكيو 2020 اللي خاصيني 25 سنتيمتر. و 25 سنتيمتر هكذا كي تهدر تقول حاجة سهله، mais لازم لها خدمة كبيره. ومع على بالكم بلي la piste ما كانش، نحاو la piste، راهي لازم باش نونطرينيو نروحو حتى لبرج الكيفان مع circulation et tout. Mais malgré ça حنا on fait كامل les efforts تاعنا ونخدموا الصباح كما يقولك، لا نقدروا صباح وعشية باش نديروا هاد les minima هادو ونتاهلوا ونشرفوا الجزائر ان شاء الله في كامل المحافل الدوليه. الطموحات تاعي انه نباطي record تاعي، record que ce soit personnel نباطيه، en même temps انايا je vais faire tout mon possible باش نكون على الاقل مع les finalistes في هاد les Jeux Olympiques، و pourquoi pas الا كتب ربي. حنايا كما يقول لك الانسان يحب يتفائل، يحب يكون كما نقولوا حنا طماع، حنا ماذا بينا نكونوا في ال podium. Donc نديرو كامل حنايا le premier objectif نقولوا بوديوم. باش نكونوا صراحة، l'athlétisme محقوره في بلادنا، malgré que هي اللي في كامل المحافل كما تقول المحافل الدولية هي اللي تشرف الجزائر وهي اللي تجيب les médailles اكثر من كامل les autres disciplines. بصح ينساوها. علاش ينساوها؟ ما نكذبش عليك، la preuve راني نقول لك السطاد هذا عنده قريب عامين la piste ما كاش، la piste منحيه. وين تونطريني؟ تروح لبرج كيفان عباك بلي يحكمك stress قبل ما تروح، parce que circulation تلحق عيان، الناس كاع يسكنوا بعيد، كيفاش دير؟ Salle couverte في الجزائر ما كاش، الى البرد تونطريني في البرد، الى الشتاء تونطريني تحت الشتاء، تمرض تتبليسه قبل ما تلحق واش راك حاب دير. ال message تاعي نقول لهم ما تنساوش بلي كاينين des athlètes صح كيما نقولوا الله يبارك مخلوفي وبورعده معروفين هما وحدهم كيما يقول، بصح كاينين تاني اللي des athlètes اللي حابين ينجحوا، كاينين des athlètes شوفوا شوية لهذوك التحتانيين تلقاهم des jeunes talents الله يبارك صغار جايين والله العظيم تلقاهم تقول هادوما dans quelques années تلقاهم بوديوم في championnat du monde، ومن بعد يعياو يكرهوا يحبسوا. Oui c'est trop dur المراة تنجح في الجزائر، parce que déjà العقلية تاع الجزائر ما على بالش مراة دير sport حاجة pour nous حاجة ماشي مليحة. بكري كانوا ما على باليش انايا تقول هذيك دير في sport ما على باليش كيفاش تبان لهم. Bon pour le moment تبدلت العقلية، بدات زعما المراة دير sport حاجة مليحة. Même كي نهضروا في les دوكا ولاو la majorité يروحوا les salles de sport، ولاو يروحوا les salles de sport يديروا sport. والنساء اللي تلقاهم vraiment يديروا sport c'est que عارف بلي la famille تاعهم زعما les pères تاعهم ولا déjà في ال domaine. كانوا des athlètes معايا كامل ما على باليش خلاو قرايتهم خلاو حياتهم خلاو عجل sport، ومن بعد ما كاش اللي يوقف معاهم كامل حبسوا. كنا بكري كي نتلاقاو في la piste في les compétitions الله يبارك غاشي، دركا تلقى زوج ثلاثة. Demande pourquoi، علاش؟ كي تقولوا يقولك من انايا خلاص نجيت ننجح في ال sport، sport ما دار لي والو، هكا يقول لك هكا sport ما دار لي والو، خلاص روح نخدم حاجة واحدة اخرى. Oui كنت نشوف بايا رحولي، كنت كي نشوفها نقول الله يبارك هاد المراة، يعني ما شاء الله، ان شاء الله il viendra un jour ونكون كيما هي. والحق الحمد لله النهار اللي دخلت compétition انا وياها هنا في الجزائر، c'était كيما يقول لك un jour اللي ما ننساهش طول حياتي، ونشكرها بزاف وكيما نقول لها coucou. ماشي athlète، l'idole تاعي c'est ma mère، ma mère اللي ربي يعيشها ويطول في عمرها ويخليها بصحتها، و mon père تاني اللي ملي كنت صغيرة، parce que انا نسكن بومرداس، ملي كنت صغيرة اللي كيما يقول لك امن في ال qualité physique اللي عندي، كان يجيبني من بومرداس لهنا للجزائر باش نونطريني ويعاود يرجعني. كان يقول لي بنتي باذن الله tu vas devenir une grande championne. والله ماشي سهلة، لو كان تبع l'instinct تاعي. ما نجيش كاع نونطريني، نقعد مع بنتي في الدار et tout. Mais على بالي باش au moins plus tard elle va se dire que ma maman c'est une championne، هذه ma mère هذه. Donc كيما يقول لك، الا كانت عندي volonté 60%، دركا عندي 1000%.